السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب ديزيد. هل الجزائر تمنع البطاقات ال RodoPay في الشراء أو في شحنها؟ هل صحيح ولا والو؟ وباش تعرفوا شو بالتفاصيل، قبل ما تفرج الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة في الجرس باش يكون جديد. نبدأ على بركة الله. هل الجزائر تمنع بطاقة RodoPay في الشراء علي اكسبريس، علي بابا، امازون، شحن تيك توك، سحب الارباح، التداول، التحويلات؟ est-ce que هذه ممنوع على بطاقة RodoPay ولا والو؟ قبل ما تفرج الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة في الجرس باش يكون جديد. نبداو على بركة الله. هل تمنع الجزائر بطاقة RodoPay ولا والو؟ صح، دوك انايا كالتاجر الكتروني ولا صانع المحتوى ولا شراء عبر الانترنت ولا تسديد مستحقات ولا نشري حاجة من الانترنت ولا نسكري في اي موقع، يطلب لي بطاقة فيزا او مستر. وحنايا شفنا البنوك الجزائرية خاوتي ما تدعمش هذوما المواقع ولا تدعم كما نقول حنا العملة الرقميه. هذه المشكلة عندنا حنايا. وكذلك كما انت درك demander لي بطاقة من البنوك الجزائريه، لازم تشري اورو من برا ومن بعد تروح البنك باش دي ايداع البطاقة نتاعك. هذه المشكلة عندنا، تخلف في البنوك الجزائريه. حنايا على كل حنا صناع محتوى ولا كما حنايا التجارة الالكترونية ولا كريبتو ولا اي مجال، لازم له يروح دائما البطاقات الأجنبية وحسابات الأجنبية وحتى المواقع الأجنبية. علاش؟ هنايا مسهلين كلش في الدفع المستحقات أو الدفع أي موقع. هذه دائما نتهربوا من البنوك الجزائرية، ما عندهمش مميزات كما البطاقات الأجنبية. هذه المشكلة حنايا عندنا في الجزائر، ومازال عندنا تخلف، ماهوش كما حنايا الدول الأخرى المتطورة كما الدول الخليج والدول الأوروبية والدول الأمريكية والكندية وغيرها. هما راهم مطورين عندنا بزاف، قول 40 50 عام ولا 60 عام. هذه المشكلة عندنا في الجزائر خوتي. وكذلك باش نكونوا صورة واضحة، لازمنا دائما يكون عندنا البديل. درك انت تمنع عليا بطاقة RodoPay ولا Paysera ولا Wise ولا اي بطاقة، اعطيني بديل، اعطيني حاجة اللي نقدر نبدل منها ولا حاجة اللي تبدل لي خدمتي باش تكون الخدمة تاعي تمشي لي. دوكا انايا كالتاجر الالكتروني ما عنديش بطاقة باش نقدر ندير publicité او ندير ترويج على projet تاعي ولا على خدمة تاعي باش نقدمها. لازمني يكون عندي بطاقة دفع باش نقدر ندير publicité او كما نقول حنايا الترويج باش نزيد مبيعات ولا نكبر المشروع نتاعي. هذه المشكلة حنايا. بطاقة RodoPay خاوتي تخدم بها عادي بدون اي مشاكل، تقدر تشحن بها عن طريق ال Binance، عن طريق كريبتو، عن طريق المنصة تاع التداول ولا اي منصه، وتقدر تشحن بها عادي بدون اي مشاكل. خاوتي نعطيكم واحد الملاحظه، باش تقدر دير حاجة بين روحك ما توريهاش الغاشي، والغاشي راه حساد خاوتي، نكونوا بيناتنا. وش نقول خاوتي، كل واحد بالتوفيق ان شاء الله وربي ينجحه ان شاء الله. وهذه هي خاوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.